أضحت نائي بديلا من تدانينا وناب عن طيب لقيانا تجافينا وقد نكون وما يخشى تفرقنا فاليوم نحن وما يرجى تلاقينا بنت وبنا فما ابتلت جوانحنا شوقا إليكم ولا جفت مآقينا نكاد حين تناجيكم ضمائرنا يقضي علينا الأسى لولا تأسي لا تحسبوا نأيكم عنا يغيرنا أن طالما غير النأي المحبين والله ما طلبت أهواؤنا بدلا والله ما طلبت أهواؤنا بدلا منكم ولن صرفت عنكم أمانينا يا ساري البرق يا ساري البرق غادي القصر واسق به من كان صرف الهوى والود يسقينا ويا نسيم الصبا بلغ تحيتنا من لو على البعد حيا كان يحيينا إنا قرأنا الأسى يوما وصورا مكتوبة وأخذنا الصبر تلقينا أبكي وفاء أبكي وفاء وإن لم تبذلي صلة فالطيف يقنعنا والذكر يكفينا عليك منا سلام الله ما بقيت صبابة بك نخفيها فتخفينا. وضح الحق المبين ونفى الشك اليقين ورأى الأعداء ما غرتهم منه الظنون أملوا ما ليس يمنى ورجوا ما لا يكون وتمنوا أن يخون العهد مولا لا يخون قل لمن دان بهجري وهواه ليدين يا جوادا بي إني بك والله ضنين يا هلالا تتراءاه نفوس لا عيون عجبا للقلب يقسو منك والقد يلين ما الذي درك لو سر بمرأة الحزين كما تشاء كما تشاء فقل لي لست منتقلا لا تخش مني نسيانا ولا بدلا وكيف ينساك من لم يدر بعدك ما طعم الحياة ولا بالبعد عنك سلا إن كنت خنت وأضمرت السلو فلا بلغت يا أملي من قربك الأملا والله والله لا علقت نفسي بغيركم ولا اتخذت سواكم منكم بدلا بالله خذ من حياتي يوما وصلني ساعة بالله خذ من حياتي يوما وصلني ساعة كيما أنال بقرض ما لم أنل بشفاعة هل راكب ذاهب عنهم يحييني إذ لا كتاب يوافيني فيحييني ما سرح الدمع من عيني وأطلقه إلا اعتياد أسى في القلب بسجوني صبرا صبرا لعل الذي بالبعد أمرضني بالقرب يوما يداويني فيشفيني كيف اصطباري كيف اصطباري وفي كانون فارقني قلبي وها نحن في أعقاب تشرين
لم يكن هجر حبيبي عن قلى لا ولا ذاك التجني مللا أنا راض بالذي يرضى به لي من لو قال مت ما قلت له مثل في كل حسن مثل ما صار ذلي في هواه مثلا يا فتيت المسك يا شمس الضحى يا قضيب البان يا ريم الفلا إن يكن لي أمل غير الرضا منك لا بلغت ذاك الأمل. أبا الوليد أبا الوليد وما شطت بنا الدار وقل منا ومنك اليوم زوار وبيننا كل ما تدريه من ذمم وللصبا ورق خضر ونوار فاذكر أخاك بخير كلما لعبت به الليالي فإن الدهر دوار أغائبة عني وحاضرة معي أناديك لما عيل صبري فاسمعي أفي الحق أن أشقى بحبك أو أرى حريقا بأنفاسي غريقا بأدمعي ألا عطفة تحيا بها نفس عاشق جعلت الردى منه بمرأة ومسمعي صليني بعض الوصل صليني بعض الوصل حتى تبيني حقيقة حالي ثم ما شئت فاصنعي. ودع الصبر محب ودعك ذائع من سره ما استودعك يقرع السن على أن لم يكن زاد في تلك الخطى إذ شيعك يا أخ البدر سناء وسنا حفظ الله زمانا أطلعك إن يطل بعدك ليلي فلكم بت أشكو قصر الليل معك.